البنات. هذا الشيء شحال شباب، هذا copie originale البنات، copie originale، هو l'original ما كانش différence تاع التليفون، فيه numéro série وكاع. Merhaba. Kıyafet bakmak ister. Özel bir gün için kıyafet bakmak istiyorduk ama. Hoş geldiniz. Merhaba. Buyurun. Geldin mi? Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Dün kıyafeti mi? Gibi yani özel bir gün için. Böyle sade hani. Yok burada yok. Burası aşkına öbür taraf. Öbür taraf. Oraya nasıl Evet. geçiyoruz da? Öbür taraf, öbür sokak. Ha öbür sokak. Öbür sokaktan Evet. geçiyoruz. Tamam. Sağ ol. Sağ ol. Rica ederim. البنات هذا فيه حتى numéro de série barcode. هذا السير احمد. شوفوا البنات هذا كاس فيه هنايا الدخلة تاعه هنا، ديري فيه التليفون وفيه شوف صباح غادي نقلب لكم، مانيش قاده الصباح وانا ندور، والله الصباح وانا ندور. شوفوا جاي كيما هكا، هنايا كاين جيب وهكذا، فيه حتى ال numéro تاع باركود نتاعه. هنا ثاني كاين جيب واحد اخر، هنايا كاين الطابع نتاعه، كاس يهبل. وفي التالي ثاني كاين جيب حمق، الجلد نتاعه ما تامنوش عقلكم. شوفوا هنا ثاني كتبين كاس. البنات باش اللي تبغي ت commander باش من بعد ما تقولوليش باللي كيكمل، ما تبقاوش تقولوا لي سندس فرا هذا وفرا هذا. دقيقة اشكم geliyor, çok güzel geliyor. راني خليت لكم الواتساب البنات اللي تبغي ت commander، ها هو هذا الواتساب. كاين هذا، شوفوا كاين هذا، خاصكم توشيوه. شوفوا la qualité تاعها شحال شابه. وفيه هذا $2. كاين هاد la couleur هاكي صرا هذا، كاين تاني في ال rose. شوفوا ال cuir تاعها تقولي copie originale. نحبك بزاف انا تاني نحبك. هذا تاني غير كيما الاخر، حتى ال numéro série كاينه. هذا تاني في ال rose. شوفوا سخانه اليوم بزاف، السخانه. دخلي فيه تليفونك، تجي حتى مع الجلابه، لبسي حتى مع الجلابه مع une robe هاك صراحة. هذا تاني فيه الفاق، انا تحطي les cartes، تحطي دراهم. شوف هاي كيما الاخر، هذا الفاق. البنات دوك ندير لكم الفيديو في اليوتيوب، كاين شي صوالح اللي جبتهم، كاين صوالح اللي ما جبتهمش. سندس toujours top شابه، merci beaucoup عمري. كاين هذا البنات noir بال marron بال rouge، حتى هو شباب كاع فيهم numéro série. والتالي normalement جبت لكم ثاني في ال noir، ديريه croisé noir ثاني حمق. البنات اللي عندهم les étoiles gratuites يبعثوا لي، اللي عندها نجومه gratuites تبعث لي. هما النجومه هنا قدام j'adore. قولي اسمي تعيشي سندس، قولي تحية ام رزان. ام رزان تحية كبيرة ليك، toujours top سندس، merci beaucoup. هبلتوني سندس، جبتي les sacs، جبتي les sacs، جبتي les sacs، ما صار قلبت لي راسي. Comment commander؟ ها هو في الواتساب، في الواتساب بعتي نبعتولك. هاكي شوفوا هذا shopping، كل خطره ديروا لي la commande عليه، كل خطره عاوداني جبت لكم منه اللي ديت منه هنا وكنت نضرب بيه بالجزائر. ها هذا راه عاوداني جبت لكم منه. زيدي. عشاق Yves Saint Laurent. هي هي، شوفوا هذا Yves Saint Laurent شحال شباب. تبغي ديري حتى par exemple، ديري par exemple هكا croisé، تنجمي ديري croisé. ها مانيش قاده نوقف البنات، راني عيانه ولا لا، غير سمحوا لي، غادي اليوم تشوفوني كيما هكا. شوفوا شعري ما مشطاش. تبغي ديريه على زوج هكا، تبغي ديريه على يدا وقطع لي شعري. شوفوا هذا ماني دايرة لا Photoshop لا والو. هذا Yves Saint Laurent، عشاق Yves Saint Laurent. Chanel Chanel. نوري لك costume تاعش، costume هذا اللي الفوق، هذا خصني نلبسه باش نوريه لكم. بصح شوفي راه كاين الواتساب، الا بعتي نبعثوا لك كيفاش جاي المانكام. انا مازال ما لبستهولكمش والله، راني عيانه. عندك ال cuir Louis Vuitton، quel modèle Louis Vuitton. انا غادي نوري لكم حاجة، غادي ن partager في اليوتيوب الفيديو في العشية. شوفي ما هو الموديل كي باغياته. هذا شانيل، شوفوا هنا ثاني شانيل، وهذا يتبلع البنات، هذا يتبلع يعني فيه ال fermeture الفوق. هذا ال verre نتاعه، هذا ال verre. من بعد نشوف كيفاش ندير نرتبهم. هادو شانيل تاع عام عام، هادو السعوديات كاع كيجيو عندي يشريو منه بزاف، سعوديين يموتوا عليه. فيه جيب متالي، دوك نزيد نعمرهم باش نديرهم. فيه زوج تاع ال pochette، شوفوا هكا pochette، وهذا الفوقاني. جبت لكم في ال noir وجبت لكم في ال vert. Mes chéries، هذا راه عاد كيخرج، راكم عارفين Fendi. ها هو. والبنات انا حاجة راني جايبتها لكم يعني copie originale، على خاطر كاين باش ت vérifier و كي تشريو، كاين كيما هكا بصح ماشي ايطال، ماشي تاع les étrangers. كاين هاد les accessoires اللي ينباعو هنايا في الترك بصح ينزرزو، هذا كاع ينزرج déjà la couleur ماشي كيف كيف. هذا لا، هذا ما يتجردش. شوفوا راني ندير بالطفاري ما يتجردش، او باش من بعد ماشي تقولي لي سندس لقينا براها شحال، ولا كاين اللي يبيعها فلانها شحال، ماشي كيف كيف البنات. شوفوا كاين كيما هكا يجي la couleur شوية كلاغ على هكا يجي brillé، بصح بلا ما تخربي فيه يتجرد. هذا شوفوا ها ما يتجرد ما والو، يعني هذا تاع l'étranger، هذا les accessoires. ايه هاد les accessoires تاع برا. شوفوا هنا كاتبين Fendi، هنا Fendi، شوفوا هنا Fendi، تلقاو تاع 20 اورو 30 اورو كاع. انايا صوالحين نشريهم ونبعثهم لفرنسا، ماذا بيا كي يشوفوك يقولوا لك منين شريتيه، ماشي. كاين هكا البنات، وكاين ثاني في الباغ. هذا Fendi. البنات vérifier و اللي عندها les étoiles gratuites تبعت لها. هما هنا قدام J'adore كاين نجمه صغيرة. ديري توصل لاسبانيا، واه مالك كوثر ماشي غير ندير توصل لاسبانيا. ها هو ده هنايا ال numéro تاع الواتساب. وحتى عندك موديل هكا عجبك ماش عندي انايا، بعتي لنا la photo نجيب لك، ماشي problème. ها كاين ثاني واحد اخر، جبت couleur واحدة اخرى صح. كاين في ال noir، noir وريت لهم noir simple، هذا كله محفر كيما هذاك لابيت. ايه محفرين هي صح. هاك يعطيني ال simple ما عطانيش ال simple. البنات هذا sac شريته ليا، هذا sac ليا، فيه منه جيب ومن هنا فيه جيب ثاني. كي تشوفوا ال matière تاعه تقولوا original cuir. ويتبلع هكا. هذا شانيل فيه هذا l'ascenseur، هذا هكا تقبضي عاود طلعيها. هذا تاعي قبل ما ساره ما تحطها عاود تقول لك ديتي من الحانوت. هذا يسموه تاعي. راني جايبت لكم واحد في الباج، واحد في الباج. هذا راه كاين في الباج، راه كاين في الباج. صار يسحق تجيبي لي واحد كيما داك شانيل. واه بصح سقسيني على خاطر normalement تاعي انا كيسه. كاين هذا، هذا خاصو يتبلع غاية. كاين هذا بايتي شانيل. هادو شحال هبلوني، عجبوني هاد الموديل الجديد هذا، عجبني. فيه تاني حزامة كبيرة طويلة، شوفوا شحال شابين. شوفوا جبت لكم في ال vert وفي ال blanc تاني في ال noir. ما كاين les couleurs واحد اخرين، انا جبت اللي يتباعوا لي بزاف. دوك من بعد ندير لكم فيديو في اليوتيوب وشوفوا les modèles ولا couleurs اللي تبغي. كاين في ال orange في كل شيء. ها هادو يهبلوا، هادو راهم جداد، راهم à la mode عندنا. هذا تاني عجبني البنات، شوفوا شحال كبير، يرفد لكل شيء، gris بالبودره، rose bébé كما نقولوا. هذا تاني عجبني، قلت نديرها في الفيترينا. يرفد يهبل. وجهي راه مزيت، مانيش عارفه علاش، اللي دايرة لا fond de teint لا والو. تعجبوني بزاف انتي وغزلان، ربي يخليكم، merci beaucoup. مساء الله علي، مساء الله البنات. vérifiez شوفوا هذا البنات شحال شباب، ال matière تاعها متامنش عقلكم شحال شابه. هرماس يهبل، حمق. هذا لوي فيتون ثاني خرج جديد، فيه حتى اي طلع يا ربي شنو هذه كادنا. حتى الكادنا تاعه كاين في ال orange وال noir. وال blanc هكذا. صح هادو ردلهم. هذا ثاني اللي هادو رديهم. هادو كريستيان ديور البنات، les modèles جدد اللي خرج تاع كريستيان ديور. هادو وريتيهم؟ واه لا داك فيرساتشي مازال. واه شوفوا كريستيان ديور يلم لك كلشي. كاين ال noir بال blanc وال noir بال marron وال marron بال blanc. Bir saniye. كم عارفين البنات حب حياتي. قالت لك تحسب بنات. هذا فاندي جديد اللي خرج تاع فيرساتشي موديل، هذا ثاني في ال noir. ويقول لك مقال. شوفوا البنات الكبيدات نتاوعي، شوف فينا ما عرضت النساء. هذا ثاني وريته. كبيدات نتاوعي الا راهم يسقسيوني على ال prix يجيو على الواتساب. انا شريتهم بال gros مازال ما درت لهمش ال prix، دوكا غادي ندير لهم les prix. Alors بعتي في الواتساب نعطيكي les prix. شوفوا هذا البنات كنت نشوفها في la page تاع Louis Vuitton في الانستغرام. Alors كي شفتها فرحت. شوفوا كيفاش داير يهبل. Abi شوفوا في ال noir وال qualité تاعه وال cuir تاعه يحمق. كاين هكذا وكاين ثاني هكذا. هذا فيه اكسسوار لا ها خاطر راني عاقلة بصح في Louis Vuitton كاين اكسسوار من برا هكا يجي. ها ما عارفيني انا شحال اشكم hepsi kara alıyorlar sen bir daha mal atıyorsun dışarıda. Bravo sana. Bir iki tane. شوفوا شوفوا ال noir حتى هو. شوفوا ال noir تاعه ثاني يهبل. اي شوف الثاني في ال bleu. شفتوا ال bleu شحال شباب. هذا عمري، هذا حبي وقلبي. اتحداكم تكونوا شايفينها في غير مكان من غير محل سندس دورماز. اتحداكم. شوف هذا فيرساتشي تالي موديل اللي خرج، نتحداكم يهبل. هذا ما تغزريش تحطي فيه صوالحك، هذا انا غادي نحطه غير في ال dressing room نتاعي. يهبل في ال noir. شوفوا وجبت هذا ثاني في بزاف les couleurs، انا ما جبتش بزاف خاطر شوية غالي بصح اللي تعرف قيمته نجيب لها les modèles، موديلات جوده عالية. شوفوا قلت له خرج عليا عيتني، واو قلت له خرج عليا عيتني. سلعه بزاف شابه، هذا يجيك مع ال noir ويجيك مع ال rose ويجيك مع الباجي يهبل. البنات اللي تبغي تكومونديها هو هذا الواتساب، ماشي من بعد تقولوا لي فين راه فين راه. كاين هذا البنات، هذا برادا pochette صغيرة تحطي فيها rouge à lèvres ولا تاع ال iPad نتاعك، يتحل اوتوماتيك هكا ويتبلع ثاني نبلع دوكا. ها شفتوا تكوني خارجه غير هنا عند الباب تسخري. هذا برادا عجبوني انا هاد les mini trucs هادو. وهذا Louis Vuitton غير كيما هو Louis Vuitton، غير كيف هو Louis Vuitton حمق. تحطي par exemple iPad، تحطي rouge à lèvres، نفتح ولا كارت نتاعك وراكي خارجه تسوقي، ماشي مشرط تدي معاك كاع الصوالح. هذاك تاع فار تاع وشنو هو تاع البلع نتاعنا كانش عطاوني بلا بلع. هادو تقاشر. شانيل. هادو تقاشر Louis Vuitton. ايوا هذه ثاني شانيل. زيت trop classe. Merci beaucoup عمري حفظك. ساره كملوا كل شيء t'es sûre. وهذيك ال pochette اللي ليها كاع كملوا كلش صح، بس ما ورينا لهمش. المهم اللي وريت لكم البنات هادو هبلوني. هادو البنات شوفي تكوني لابسه علامة. شوف ولا يهبل. الاحمر شحال شباب. ولا يهبل. اوتيليزيتهم مرايا. وين هنايا؟ جبت هادو نتمنى نوريكم البنات كيفاش درت. شوفوا البنات و la qualité تاعها البنات شوفوا تهبل، ماشي هذاك تاع كارطون. هادو تقشر حطيتهم هنا. هادي تاع اللي قلت لكم اي بارت وكاع، هذاك تاع براطه. كي شابه صار بلا غوب. لا والله هيك شابه، والله كي شابه. هذا وريتي كيفاش داير داخل؟ لا حتى ما عطيتنيش. البنات غادي نعطيكم واحد الفكرة عن تجربه. اللي تبغي تدخل دراهم وزعما تسترزق دير porte-monnaie حمر. على بالك بيا صرا هذه porte-monnaie دراهم، يقول لك يدخل الدراهم. والله تشري عليا نشري انا ندير الاولى والله حمر. ديروا porte-monnaie حمر يقول لك يدخل زعما دراهم ما يكملوش. وهذا راه يهبل. شوفوا هذا راه في غوتشي في الاول هكذا، وفي الزوج هنا عندك حتى وين تدخلي التليفون. شوف هذا يتحل هاك، تدخلي تاني هنا التليفون هنا، وهنا ديري فيه les cartes، هنا ديري تصويرتك. شوف هذا منه porte-monnaie منه. شفتوا شحال شبه؟ كاين هكا وكاين ال noir. ال noir بزاف الناس اللي بغيو يديو عليا par exemple اتراك ما نقولهاش دير احمر، بصح نتيكم بنات بلادي راني نقول لكم انا تاني تصدامي احمر. هذا في ال noir هكذا غير كيف كيف، وهذا عاود يتحل كاع. هنايا تدخلي تليفونك ولا تدخلي اللي بغيتي. شفتوا؟ صح هذا normalement هذا ساره وين لقيتي؟ ما لقيتيش ال pochette تاعه؟ بصح لا لا. وشنو هو ال pochette تاعو؟ هذا لقيتيش ال pochette تاعه؟ لا لا. كيفاش تجي ال pochette تاعو؟ ترى خاصة هذه la bande هذه. اي درتها هنا حسبني مع هذه. فعلا درتيها في وسطها؟ لا لا درت هذه. كانت طايره درتها. هذه باك ما تجيش فيها. صح يبان لي تاعها راه لداخل، شوفي لداخل. لا لا فيهاش. لا لا normalement هي ثاني فيها. انا هذيك شفتها طايحة لصقتها هنا. هذه مهم، هذه تاع هذه خاطر هذه راه غير كيما الاخرى. هذه راه تاع هذه. هذه كانت في sachet. بصح هذه ثاني normalement راه فيها. sinon راه عندها كنمشي عاود نعاود. شوفي هذيك اللي فيها. شتي هذه راه فيها تاعها طويلة. هذه راه فيها البنات، ديري كيما هكا تدخلي تليفونك وكاع. هيا السلسلة نتاعها هي راه لداخل. راه هذا ما عطانيش السلسلة نتاعها. نعيط لها دابا. هادي تاع لوزيطه. واحد يحشم منكم تصروا عليه خطره، نقولوا معليش، تصروا عليه الزوجة نقولوا معليش. نجوى كل خطره تعطيك الكلام. شنو هادي؟ هي تعطيك الكلام وانايا نبلوكي عزرينها ندير فيها وتوكلني مرة تشربني. ما تبغيكش وتتبعك. علاش اغنيت انا؟ واحد ما يعجبنيش ولا يعيف ولا يكره ولا يديكوتي، انا كاع ما نتبعهش، ما عنديش الوقت ما باش نتبعه. روحي لوحده style تاعك، كل وحده تمشي تتبع وحده اللي style تاعها. سكرتها كانت غاية. شنو هي؟ مش عارفة كيفاش سكرتها. اوف سخنا يا ربي. أحسن. Ashbouri, merci beaucoup ma chérie. شي شباب. واش حبيتي؟ كتبت علي زنزان. كلمة في الآخر. كاين هادي في Saint Laurent راه برومو البنات. ترى دابا راهم باقيين لي. كاينه هادي تجي مع les robes. Christian Dior. حتى هادي Christian Dior تجي مع les robes. هادي تاني فيرساتشي تجيك مع les robes. هادو Dolce Gabbana كاين noir وال marron. هذوك les pochettes نتاعهم نديرهم لداخل. واش من les pochettes؟ عارف شنو نحلها؟ واعر في الحلة تاعو، واعر. تخافي تفعسي ولا؟ في هذا البنات تتبليعه لداخل، شنو نوريكم. شوفوا التبليعه تاع لداخل. حاجة اللي شابه اللي يجي يتبلع من الداخل، على بالكم. صار هذا بالعيلي كما تزوج فيه. واي قديتي تقلعيها؟ حتى انا قلعت جهة بجلات الزوجة باش تكشف. عطي الاخر يقلعها. شوفي زدنا هكا في الحديد في البيت. درتي للداخل؟ واه درتها للداخل باش ما يبانش لك الراس. اش تقولي لي هبل؟ حمق so cute. كي بعيدة شوية. Algérienne femme de classe حنان مالك، merci beaucoup عمري حفظك. سمنتي لا غيبان لك غير الكاميرا، غير الكاميرا غير تبان لك. عسل تيحه merci beaucoup عمري حفظك. شنو كديري؟ كتحلي الوسطاني؟ ولا شحال شبه ثاني في البلا. باقي فيه les couleurs هذا مبقاش؟ Normalement كاين في ال noir. كاين. ها؟ اعطيني هذوك، هذاك Louis Vuitton، هذاك Louis Vuitton noir وال orange وال blanc، ها هو هذاك صغيورين. ايه هذا. واه. هذا. الكرتون هذاك اللي راه نقيس برا، عطيني نعمرهم. خلاص فهمت. هادو تاني البنات فيهم les sacoches تاعهم، هادو les bandes. نديرهم بالكرتون ولا بال sachet خير؟ شنو المهم نعمرهم من الاخر. لا نمشي هنا هاكي تحاكي عمري عمري عطيهم بس. ماما لابسه الفار، نسيو ال vert noir ديالها، خاطرني لابسه ال vert مع ال noir. تصبرتي انتي vert مع ال noir. شوفي voilà. شباب فندي هذو يتعمروا كانوا اللي ما يتعمروش، هذو واقفين. هم واقفين، نخليهم هكا تما يجيو ولا ما يجيوش؟ ما يجيوش، يجيو. ما يجيوش، يجي بها بها. هذاك فيرساتشي يجي تما صار. هذا. شوفي شحال شحال هذا يجي تما. ديري هذا قدام هذا. نتوما ما تعاونونيش غير تفرجوا، تعاونونيش. واش رأيكم؟ شاكم تكتبوه؟ دوخني غير ال sac، ما هو ال sac اللي دوخك. المهم البنات انا راني ماشية نزيد نديها، راه خصني نسكت. alors من بعد دوك نعاود لكم.